بون السلام عليكم. اليوم جيتكم فيديو جديده. هاد الفيديو هادي غادي نديرو فيها الكماله ديال لي شابيتر اللي بدينا في لابوطا ميرفي. فالا جيتو تشوفوا درت معكم 3 شابيتر انسي كو لا بريزونطاسيون دو لوفر في الفيديو الاول. ابري درت معكم لي دو زيكزامان ريجيونال، واحد ديال مراكش واحد ديال تطوان. فهنايا غادي نكملوا لي شابيتر 4 و5 و6 ولا زوتر حتى لشابيتر 12. ابري غادي ندير لكم دي زوتر اكزامان اللي اختاروا لابوطا ميرفي، وغادي ندخلوا الاونتيغون ان شاء الله وما يكون غير خير. بون هاد الفيديو هذا كيف قلنا غادي نبداو بشابيتر 4. فلاش جيتي تشوفوا ولا كنتو راجعتو قبل لا بوطا ميرفي غادي تكونوا عرفتوا باللي لا بوطا ميرفي اي ان رومون اوتوبيوغرافيك. نهار او عام 1954 كانت لا دات دو باروسيون. احمد الصفريوي هو الكاتب ديالها. قلت لكم ما تنساوش الماجيسكول ملي تكونوا تكتبوا في احمد الصفريوي. انسي كو قلنا راها سي ان رومون اوتوبيوغرافيك ماشي اوتوبيوغرافي. بون هنايا بالنسبه للشابيتر 4 فكان واحد الحدث ديال لا فيزيت دو سيدي محمد اي سا مير لا عائشه، سا مير لاله زبيده بيان سور. فهذه لا فيزيت دو سيدي محمد et لاله زبيده شي لاله عايشه. المهم هاد لا فيزيت هادي غادي تبقاو تشوفوها ديما، ولكن المهم بارفو كيجيوني دي كيسيون كيفاش غادي نعرفوا في واحد سيتوياسيون دو باساج. مثلا كان عندنا في داك لو باساج لا فيزيت، فكيفاش غادي نعرفوا لي زيفينمون اللي صاروا قبل شنو غادي نديرو. فقالوا لكم مثلا سيتوي لو باساج وكانت هاد لا فيزيت هادي اوتوماتيكمون غتمشيو للحدث اللي كان قبل. الحدث اللي كان قبل ومهم. مثلا الا كانت قبل لا فيزيت دو سيدي محمد ولا لا عائشه كانت الفايت ديال لو بير ولا شي حاجه بحال هكا، شي حدث مهم ديما كتلقاوه في النص اللي كيبين لكم شنو وقع قبل. فهنايا غادي تقدر سيتوي لو باساج سامبلومون. لذلك دائما هما ملي كيحطوا واحد ليكزامبل فكيحطوه يعني ما كيكونش داك الغموض، كيكون داكشي واضح وباين. غير حنا خصنا نكونوا زعما فاهمين الامور بشكل واضح وباين حتى حنا. بون لا دوزيام دي شوز كاينه لا نوفيل apporté par مولاي العربي. المهم هاد لا نوفيل هادي اتريست لي دو فام par مولاي العربي. كيف قلنا اتريست لي دو فام. فكيفاش كان هادشي؟ كان بلا ريفيلاسيون دي بروبليم du mari de لاله عائشه qui fut escroqué par son associé. بالشرح الاكثر وضوحا فغادي نقول لكم باللي لاسوسي اللي كان خدام مع لو ماري ديال لاله عائشه كان باغي يتزوج، فهو طلب منه الفلوس، ولكن il a été trahi par هاد لاسوسيي هذا. قلبو في الاخر وما صدق حتى شي حاجه ويعني صيدو. هنايا غادي نقولوا لا نوفيل ولا لا موفيز نوفيل ابورتي. كنديرو ديما لاكور حيت لا فهاد الاو كتبت لا بار مولاي العربي. داكا المهم هنايا غادي نقولو il a été trahi par son associé. Trahi par son associé. D'accord. فهنايا قلنا لو شابيتر 4 سي سامبل. منين شرحناه قلنا بلي كاينه لا فيزيت منين مشات لاله زبيده وسيدي محمد عند لاله عائشه. لا موفيز نوفيل ابورتي بار مولاي العربي اتريست هذوك لي دو فام. La révélation des problèmes du mari de لاله عائشه qui fut escroqué par son associé اللي تقول من طرف l'associé ديالو. Bon, c'est ça, il a été trahi par son associé. هنا نكونوا كملنا لو شابيتر 4. En passant maintenant au chapitre 5. Bon, ici on parle du chapitre 5. فبالنسبة لهاد du chapitre 5 شنو كان فيه؟ chapitre 5
فيه l'annonce des préparatifs de la fête d'Ashura au مسجد. فهنا بداو كيوجدوا العاشوره في المسجد مع الفقيه والتلاميذ وكذا، فهم صبوا الحيوطه وداروا لي بريباراتيف كيف ما قلنا. هنا غنقولوا l'annonce des préparatifs d'Ashura أمسيد. داكوغ، هنايا غنديرو بلي أمسيد راه دارو هاد لي بريباراتيف دو عاشورا. ابخي كاين واحد لا نوفيل لي تريست هي اللي هي لا مور دو فوازان سيدي احمد بن طاهر. فهاد لانونس او لا مور دو فوازان سيدي احمد بن طاهر بن طاهر. داكوغ. ابخي كاين واحد لو كوشمار، حيت دابا هو سيدي محمد من يحضر هاد لامور هادي ديال سيدي محمد بن طاهر بدا كيدير كوابيس. لي كوشمار، لي كوشمار هما الكوابيس دو سيدي محمد. اي بون كوراج. غادي ندوزو ان شاء الله في لا فيديو الجايه لو شابيتر 6 لو شابيتر 7. كملوا معايا حتى لو شابيتر 12 ان شاء الله ما يكون غير خير. بون كوراج.